السلام. شعلي ليا ها. شعلي ليا الضو، كان عليا البارح نحيد اختي الحوايج، ما صبتش النهار كله. دابا عاوتاني فزقو تاني مع عطينا اختي، الحمد لله نشكروه بها. ولكن انا اليوم كامل. اليوم كامل. صافي اليوم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، تنسلم عليكم بزاف. عاد الله يحفظكم والله معاكم، والله يدخل عليكم هاد الشهر الغفران على خير وبخير، تكونوا مع وليداتكم ويشافي لكم الله وليدات والديكم، واللي ميت ليه شحال الله يرحمه ويرحم ماتي محمد ويرحم وينيت ويرحم أمة أمي ويرحم والدي ووالدين والدي وأمتي محمد، رحم خالي تا هو الله يرحمك خالي، تا نرحمك نرحم عليك بزاف. الله يجعل ربي يوصل ولادك فين بغيتي وانا وانت انتي وصل وليداتك. المهم اليوم بغيت نعاود لكم اش طرا ليا. جات عندي صاحبتي بشرى، جات عندي صاحبتي بشرى. المهم ديما تتجي عندي صاحبتي المهم جات عندي والبارح تعشينا، درنا غير هذيك فتات الشطبه تعشينا بها. قولي شي تفرتيت مع بركناها في الارض، عندي الميدان مهرسه وبركنا غير في الارض هنا في الدار تحت، بركنا طاح شي تفرتيت. هادي انايا ملي تنبغي نحيد واحد السلسلة ديالي عندي شحال من عام هي بقات عندي، تنبغي نحيدها. فاطمة هاكي جيبي الحليب. وكاين هنا شي خبز parisien نسخنو ولا نجيبو parisien؟ لقيت عنده مزيان نجيب. صافي هاكا 1000 فرانك. المهم سمحوا لي مع الوليدات، المهم ما عنيناش. دابا منين ناضت ساست ليا ديك الملايه، انا لا بغيت نسوس من الشرجم تنطل تنقول شي حاجة تكون خشية ليا ندير. ناضت هي غير دارتها وساست. انايا تنشكر بعد هاد المراة بزاف وانا رد هاد الخير، وانا ما نكذبش عليكم الله شاهد عليا. وهي تسوس ليا مع هاد الكرابيج، شفتوها؟ هاي هادي عندي قديمة، هي اللي بقات عندي من داكشي القديم. هادي كنت ندير القرعات باش شريتها. كل مرة تندي تحية للجامع مول الذهب، تنشكرك بزاف، تنشكرك انت وسعيد اللي كبرنا معاكم وعبد الله بزاف. عاد تتعاملونا ما ننساش خيركم. جامعتي عطيني طاليه، بقيت نعطيه بشوية بشوية، فين ما نشد شي قرعه نديلي، فين ما نشد شي قرعه نديلي، حتى خديتها ديك الوقت، خديتها ب1,010,000 ريال. دابا راه ولات دايرة مليون وشي 140 ولا ما عرفت 160. المهم ما عنيناش، هادو دايراهم انا تنقول غدا بعد غدا تحصيت مع با غنلقى هادو غادي. وهاد الخواتم تا هما عندي قدام، ها هما شفتوهم، فيهم 20 غرام. هادو تا هما مصوبتهم عند ولد الحاج زريقه اللي في شارع الطال العلاوي، هما صوبتهم عنده. دفعت ليه وبقيت كل مرة نقول ليه هكا هكا هكا، بالحق ما عطاهمش ليا هو جامع اللي تيعطيني الدهب هذاك، واخا وكداك ما نكذبوش على الله، بقيت غير تكملت ليها باش عطاني هادي. انتوما باش ما نبقاش هادو عندي قدام. ناضت. صاحبتي من السادية. انا ما ديت ما جبت حيت عزيزه عليا عندي. الصباح من الوحدة الليل انا مجمعين. الصباح ملي بغيت الزيت تحت الملايه، بغيت السلسلة الكرابيج ديالي ما لقيتهاش، بقيت تنغوات تنبكي. وحق ليلى يلا مشى ليا bracelet dragon dragon، عرفت اللي دا ليا والله مبين فيهم العلامة، وباقي الله كاين. انا ما دعيتش عليهم، انا خليتهم لواحد وحده، واللي داو ليا الطوانك خليتهم لواحد وحده، ماشي غلبوني نسد عليهم الدروبه وما فيهم، ولكن غلبني الطعام اللي تشركت معاهم وغدروني، والله غدرهم، الله بين ليهم هذاك الشيء اللي داروا فيا، فهمتي؟ وكل ما دا ليا شي حاجة ديالي وانا تنضل في الجوطي من الصباح حتى الليل، دوزت الفلوس الحمد لله، بعت وشريت، عطاتني الجوطي، ولكن قبح الله والحياة اللي ما عندكش الرجال في جنبك اللي غيعاونوك. يعني المراة واخا يكونوا عندها القصوره واحد النهار تعيا، حيت هي مراة. المهم كما تيقولوا بقيت تنغوات، عيطت لخويا خالد، بقيت تنبكي، قلت ياك اخويا مشى ليا كلشي، وانا ماشي بقى فيا مشى ليا كلشي، بقات فيا الحياة اللي دوزت صغري كله في الجوطيه. ولكن التحيات الفوزيه الحطابيه صاحبتي موت مليكة، تتقول لي وافا عمرك ما تطيحي الارض ما حتى انا معك. والتحيات لخالتي بزاف اللي بقيت تنبكي على السلسلة. خالتي قالت لي ما تفقسيش، وخويا قالوا لي انا نشريوها لك، ماشي بكيت عليها، عزيزه عليا حيت هما اللي بقاو ليا من الذكرى، وعزيزه عليا سميت امي فاطمة، وتسميت امي كنت غنمشي نعاودها غندير فاطمة والزهراء تحت منها، حيت امي ملي ماتت هي اللي رباتنا. وقلت دابا ملي ماتت امي ميته، ولكن ملي ماتت امي انتوما غتشوفوا بجدل. حق لا اله الا الله، عطيتها الجامع من ايام العيد الكبير الاخر، بحال جبتها باقي ما صاوباش ليا. وهادي عندي انا لا شفتوها، وعند دليله صوبتها فوزيه الحطابيه هي الاولى، وقالت لي وافا انتي الوحيدة اللي غتصوبي بحالها، وداتني وصوبات لي هادي فوزيه. تحياتك بزاف عزيز عليا في قلبي، وماشي تنافقك. هاي وانا نقول فوزيه تيديرها فيها الحطابيه، وانا نقول شيش غندير دابا. ملي ديتها للجامع قلت لي جامع هادي راه بغيت نعاود فيها ندير فاطمة وزهرة على امي. المهم عام هو جامع مكلف، انا غنصاوب لك نصاوب شوية، نقول لها راه غنديها لسعيد اللي صاوبها ليا نهار الاول اللي دات لي عندو فوزيه تعطلتي عليه. وهاد الكرابيج الله حيت عرفني تنفيق تنمشي للجوطيه تندبر تندير قرعات باش نشري هادشي، حيت كنت نمشي عند خويا خالد للحبس، ما قدرتش نخلي خويا في الحبس، كون بقى عندي كلشي، ولكن ماشي بسبب خويا الله صيفطني عنده. والتحيات لهاد المرأة اللي في دربنا بزاف، تحيات لها تنشكرها بزاف. وهاد المرأة ماشي لاباس عليها، هادي اللي لقاتها ليا بوفريه وتتخدم على ولادها وعطاتها ليا، قالت لي اختي حرام عليا نلقى شي حاجة وما ليها عرفتم، لو كان لقيتها قالك المصيبة حلال ولا بانو ما ليها حرام، ولكن من لقيتها وانت يا اختي وفاء تتبكي، تخيل من وحدة الليل ما ديت ما جبت حتى الغد لي مع الصباح حتى لشي 12 باش تفكرتها. انا تنضل في الجوطيه معايا الولاد، الحمد لله الله كبير. ولكن هاد السيدة هادي عمرني ما ننسى خيرها، هي مرا وفابور جاتها، ولكن رداتها ليا. خافت على ولادها، ما خافتش على شي حاجة، خافت على ولادها لا تجي فيهم. ولكن الحمد لله. تحيات لبنت دربنا والتحيات لعبد الرزاق ولد دربنا، كنا في الصوت نقولوا ليه ولد مليون. الله يرحم مي لطيفة واخد مرا لاله العيالات. والتحيات لك بزاف وتنشكرك على هاد المعاملة اللي تعاملتي معاه. ولكن ما تقوليش دابا انت عطيتيني السلسلة انا نسيتك، غير باقا مروبله ومريضه. افخاضي بقيت نضرب فيهم بحال ضاربيني بزرواطه كلهم زرقين. انا غنرد لك بزاف د الحوايج على هاد الخير اللي درتي معايا. غياتيني الله بشي حاجة وغنرد لك، غنتعامل معاك وغنعطيك شي حاجة ديال اعز الناس عندي. علاش درتي معايا الخير ورديتيها ليا، وتنشكرك بزاف. وخويا ملي شافني جاتني الهستيريا عمرني قلت لك دراغو دراغو، مشى ليا في 2016 دراغو، باقي ما دايرو حتى حدا، باقي عندي خاتم ما دايرو حتى واحد. تبعونيش على هادشي. شي دابا هادو غير قلت واحد ما تحصيت مع با لقى باش نخلص انا النوطير والمكانة والطريطات كاينين الحمد لله، عائلتي يعاونوني. وبقى فيا خويا خالد بقى تيبكي، ما عمرني خويا قال لي سمحي لي بقيتي تباني تمشي كلشي. خويا قال لي مشى لك كلشي اختي سمحي لي، وقلت ليه بقى شوية داكشي اللي مشى، بقى فيا صغري دوزتو في الجوطيه، جيت عندي 17 عام وانا في الجوطيه. كان الحمد لله كبرت الولاد ولو تبوعه اللي بغاني يسول عليا فوزية الحطابية، هي اللي تتعرفني وتتعرف عائلتي. انا عائلتي عندي سكتو الدري اللي بقى، ولكن عائلتي تنشوفهم في اللعب كلشي في الغربة، حدايا لا خالتي لا حتى واحد. وعندي خالتي عزيزة على انا ديما تتعامل لك خالتي نعيمة وخوالي وجدة اللي رباتنا ب 87 تعذبات معانا ماتت، كنت نبقى فيها بزاف. وي كنت نبقى في امي بزاف، تقول لي نضل مشوطة في الجوطية، تبقى تقول لخوالي لخويا تهلا في اختك. ولكن الحمد لله الله يرحمهم علمونا بزاف د الحوايج الزوينين، علمونا بزاف د الحوايج الزوينين، علمونا الحنان عائلتنا، علمونا ماشي ما يفوتش، وكلنا تنبغيو بعضياتنا ولو بعد. خالتي وخالي مسكين ديك الله اللي مشات ليا فيه السلسلة، وصيفطوا لخويا مسكين تيحلو في خالد كل شهر تيصيفطوني، ما عمرنا نساو خيرهم، تيديروا معنا اللي ما يدار. تحيات لكم بزاف خوالي، وتنبغيكم بزاف. تحيات لبنت الصغيرة بنت خالتي وراجلها وليداتها. تحية لخالتي سعاد، تحية لخوالي كلهم، لاعبه كلشي. تنبغيكم بزاف وتبقاو عزيزين عليا. تنطلب الله ديما تخلينا هكا وتخلينا شي تيبغي شي، حيت حنا دوزنا ليتم بزاف. وخويا خالد كبر في الحبس مسكين، قلة عقلو. الوقت اللي دار دابا عقلو ملقاش الوقت كي كانت، كلشي تزير وكلشي غلا وكلشي كاين. الحمد لله ولو خسرت على خويا فلوسي كاع اللي دبرت في الجوطيه واللي درتو قرعات، ما خاسراش، ما خسرش، خسرت والو. حيت كل ما كان خويا عنده شي حاجة زوينة بينه وبين الله وعارفو داك الحبس اللي دوز فيه بزاف، وايه كاينين الحوايج اللي يدير، ولكن كاينين الحوايج نقول لكم الحوايج خويا اللي تيدير. خويا تيضارب نقولو تيضرب، ولكن عمرو شفر خويا، ولو نحط حداه اللي حطيت عمرو ما شفر خويا. خويا في المرسى قندافين وكلشي يهضروا عليه تيبغيوه، ومقلوبه اللي الرئيس ديالو بوقرجوطه بدر الزريدي كلهم يقولوا اش يكون خويا خالد طراف الرجال. وحنا ديما غنبقاو رجال، والله يقتلنا مع الرجال، والله يخلينا ديما مرجلين، وديما حنا راه اصلنا هادو بلا قلت انا، حنا راه اصلنا مرجل واصلنا شرفه اداريسه متبا اداريسه، حنا شرفه. وربي ونيتنا ديما، انا ما عمر الله خطاني الرزق، تنوكل ولادي ديما، تندبر باش نوكل ولادي بالحلال، وما عمر الله خيبني. والجوطيه شحال ما حد تابعني، وهاد الناس اللي تابعني درت معاهم زوين، بعت عليهم حطيت كاع نصاصي بعتهم على واحد خيتي، خير في الله. كاين حنا ولو دوزنا اللي دوزنا تلبسوش الكتان ونساو ما كان، ديما تنبقاو بوجهنا كما وجهي مع فوزيه الحطابيه، اعز وحده عندي وتتبغيني بزاف، وكل ما كانتش تبغيني نوريكم كون عندي التليفون اخر نوريكم الاوديوات نفيلمي في الاخر ونوريكم الاوديوات اللي عندي. وهذيك النايت مشيت عندها وعطاتني جوج من الطباير جداد وصيت عليهم وجابتهم ليا، ومني جابتهم ليا مسكينه هي تقول لي وفاء راه مليكة غادي تخرج ان شاء الله نهار واحد شهر واحد ديال العام الجاي، غتكون خرجت في 2024 غتخرج. والله يطلق سراحها، الله يطلق سراح امتي محمد، وان الله غفور رحيم. بغيتكم هاد الفيديو تبارطاجيوه، شيلو حلشي وما تنساونيش. انا كون عرفتوني وجيتو للبلاصه اللي تنبيعو نشري فيها وتسولو غتشوفو غنكون عزيزه عليكم. انا مبغيتش نطلع بحال هادوك الاخرين بشي هضره باش تطلع ليا القناة. انا عندي ناس ضاربت معاهم وما عمرني جبتهم كاع عندهم القناة باش ما نتسماش. انا باغا تنعاود على امي، والصراحة ما تنكذبش، كاين تيبقى يتقرقب. شحال من وحده انا تنعرف عندها قناة تقرقب باش تبدا تقول الهضرة. حنا راه الله اللي تيعلم لي في قلبنا على لساننا. الله يحفظ المغاربة كاملين والمغربيات، لا خارج ارض الوطن لا داخل ارض الوطن. والله يعطينا من عند الله. وهي الشتا وربي راه زيد خير في خير. وتنشكر بنت دربنا وولد دربنا اللي لعبت معاه في الصور، مجوج بمرا صالحه و confiance، مرا صالحه. تنشكرك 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 انت عبد الرزاق ولد دربنا. كنا في الصغر تنقولوا ليه ولد مليون، ولد امي لطيف، كان اعز الناس عند والديه، ولد مو هو. الله يرحم عليه والله يرحم باه والله يحفظ اي واحد. تحيات لكم خويا خالد. مسامحة اللي مشى ليالك، انا مسامحة لك، مسامحة لك اخويا في السلسلة، مسامحة لك فيها. كل شيء رخيص ولكن الدم خصو يكون غالي. انا كل شيء تيجيني رخيص في الدنيا، الا حاجة الصح تجي غالي، الا حاجة هما الناس اللي عاملوك ما يجيوكش رخاص، والناس اللي بدولك ليديهم ما يجيوكش رخاص، ولادك ما يجيوكش رخاص، وخوتك ما يجيوكش رخاص، ووالديك ما يجيوكش رخاص، وخوالك، حيت كاينين الخوال فيهم وفيهم، ولكن حنا خوالنا فيهم بزاف د الحوايج. امي الله يرحمها، انا ما تنعرفش امي اللي والداني، تنعرفها في التصاور، ولكن تنهضر على امي اللي رباتنا، امي زهره، الله يرحمك وتكوني زهراء عند الله، تكوني من حوريات الجنة، تكوني امي وصلتي الرسالة، وصلتي الولاد المتبتين الله يحفظهم، ووصلتي ولاد ولادك، اما الله ما يخيبك ولو انتي متي، ديما غتعيشي في النعيم، وديما غنبقى نمشي عندك امي ولو انتي متي. تنتخيلك امي في الصندوق، وحق الله ملي تنمشي عندك القبر تنتخيلك في الصندوق ناعسه وسخونه، ولكن انتي امي ولو كنتي جدانه عمرنا ما نساو خيرك. تنبغيوك امي، الله يرحمك، الله يرحمك امي، الله يجدد عليك الرحمة. كنا لا بركت تقولي لي اسكتي، تتقولي لي ما عمرك توصلي الهضرة، شوفي ما شتيش، خليتي فينا ما عمرك امي، رقصتي للفضول وهضرتي على شي حد. الله يرحمك امي، الله يرحمك ويرحم خالي مصطفى، الله يرحم تا خالي، الله يشوف لك وليداتك كما بغيتي في الدنيا، الله يلاقيك معاهم عند الله زوينين. الله يرحمك اخالي مصطفى، رحم امتي محمد، رحم حبيبتي، رحم خالتي الزهرة، رحم عمتي، رحم عائلتي، رحم بات هي دارت فيا الخير، كان الخير ولد الحرام. عندك متبا امي داروا معايا الخير، وما غنقدرش نقول عماتي داروا معايا الخير، نكذب واخا يسمعوني في هذا الفيديو، نقول الصراحة داروا معايا الخير خوالي وخالتي، دمي اللي دار معايا الخير، الوحيدة اللي كانت تدير معايا الخير في عائلة با هي ام با لا غير، كانت تدير معايا الخير. طوبيس تهزني انا بعقلي وتهزني وتبركني انا، جوج الناس، ام با ام امي، خوالي خالتي خوتي لا غير. انا الحق نقوله، الله يرحم امتي محمد، واللي دار معايا الخير الله يكونوا ليه خير، واللي ما داروش معايا الله يكونوا ليه خير. كل شيء كبر وبقى الخير. الله يرحم اليمين. تنطلبوا الله تحنا الله يطول العمر، تنكبر وليداتنا ما يدوزوش لي تمني دوزنا، والله يوصل اي يتيم فين بغا، واللي ما لقى ما يدير يدير اليتيم، حيت كلشي فيه هادشي كله. جيت نهضر على السلسلة، كاين بزاف د الحوايج طاحوا في البال ما كنتش عالمه، بقيت نقول بغيوني كيما انا وما نكونش ثقيلة على قلبكم. واليوم كنت البارح ندير الفيديو ما قدرتش، كي اليوم قلت غنديرو حيت نتوما. حيت نتوما تنوصل لعائلتي كاع الهضرة اللي كما تنبغيهم بزاف في قلبي، وعطيتهم عاد الله عمر الحاجة الخايبة ما يشوفوها مني خوالي ولا خويا. كما خلاتنا امي غنبقاو، وبغيتكم ديما يا خوالي، ولو تنتشوفوا من العام لعام. مهم تنقول عندي خوالي، الله يكمل عليكم. نتوما مغربين تتقريو وليداتكم، والله اللي عالم بكم، الله يخلي وليداتكم ديما للفوق، وغيكون العهد بيناتنا ديما. غنبقى معاهدة مع خوالي وخالتي ودمي كله، غنبقى معاهدة معاه. والله يهدي خويا خالد، الله يحفظ ليا خويا الاخر، الله يهديك خويا خالد. راه انت غادي في المهدية والحمد لله بدا تيخدم، وديما دابا راه انا وخويا خالد اللي كاينين وليداتي صافي، عائلتي كلها ما كايناش في الغربة، الله يوصلهم على خير. والتحية للمغاربة تاهما عائلتي بزاف، لا خارج ارض الوطن لا داخل ارض الوطن، اللي تيبغيوني تنبغيكم كاملين. والتحيات لكم بزاف، ما تنساوش تبارطاجيو وديروا ال like. تنقولوا الحقيقة، ما تنبغيوش نديروا هذيك ال buzz باش نطلعوا القناة، نبدا نتفلى على هذا والكذاب وهذا. انا هادشي قلتو من نيتي، تنبغيكم كاملين، والله يرحم الوالدين. هاد المرة اللي لقات ليا هادي هي باش السبب الهضرة، وبجهد الله، بجهد الله كما قلت لكم غادي نعاملها، وملي غنبغي نعاملها وقولوا لي اش بغيتوني ندير واش نقول، قولوا لي، بداو تكتبوا لي هادي، انا ما تنعرفش نقرا، سمحوا لي، ولكن نتوما ما تلقاش اللي يساعدني يكتب لي، نتوما كتبوا لي وقولوا لي اش بغيتو نقول لكم. راه حدي تنبقى نورك على داك واخا ما تنعرفش نقرا، تنعرف سميتي بالفرنسي والعربية، ديك ال double V تنبقى نورك على وندير هادي بحال زعما راه جاوبتكم، انا ما تنعرفش. تحيات لكم، وما تنساوش تبارطاجيو وديروا ال like. تنبغيكم بزاف، وتنطلب الله يحل عليا باش يسهل عليا الله فشي رزيق باش ندوز رمضان. ما بغيتش نخرج للجوطيه حيت عييت كل عام تنخرج للجوطيه، تيكون الصداع مشاكل هادي، قلت من الاحسن نخرج للجوطيه. بغيت الله يجيب لي شي رزيق من عند الله، تيجيبوا لي الله باش نكون انا الوليدات وندوز، واخا نخسروها 1000 ريال في النهار في رمضان تكون عندنا السلعة وداك الشيء، و1000 ريال في النهار نخسروها ونوكلوا وليداتنا. تيح الله المسامحة، والتحيات لكم المغاربة، سمحوا لي بزاف، الله يجعل هاد الشهر الغفران يدخل عليكم الصحة والسلامة وعلى امه محمد، الله يوصلنا فين، الله يوصل كل حبيب فين بغاك، الله يدينا ديما في الطريق المعقول، الله يخلينا مرجلين، الله يحفظك كاع الناس اللي تيبغيوني، الله معاهم كاملين خارج البلاد لا داخل البلاد. سمحوا لي بزاف، راه تنقول لك سمحوا لي. تحية لماريا ليلى، تنبغيك بزاف، اعز الناس عندي، تحيات لك.